السلام عليكم حبيباتي احبائي، معكم نعيمه من تولوز. اليوم راني رحت لاكسيون وجاجتي بلان شوز اللي عجبوني، وراهم حاطين لي في راهم حاطين صوالح شابين شابين شابين. ما نقولكمش لي بلاطو فورم دو كور، دي باني اوتيز افيك اليدين تاعهم بالانوكس، ولي بلاطو تاني تاع القلب ما شاء الله دايرينهم 95. شفتهم لكن ما عندناش الدوا نشروهم، عندنا دوا نشرو صوالح مواعين تاع لا كويزين، اما تو سكي ديكو تو سا سي انتردي ما نجموش نشروهم. اما انا عجبوني شي صوالح لا كويزين تاعي حبيت نشريهم. شريت هذه الطابله، هذه البلاستيك ترونسبارون، ريغارد شباب بور لا كويزين تاعي، باسكو الطابله تاعي مع ولادي توجور نمسحو وبليجي لاق نجيب لو برودوي تاع الزاج ونمسحو فيه تعب. الوغ شريت لو بلاستيك ترونسبارون هذا، خلصتو 4.99 نقولو 5 €. ولي ترونسبارون هايل با شير دي تو. واللي عجبني بزاف بالقوه، عجبني هادو لي طاس تاع القهوه، وجربتهم شيرات هايلين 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 والله. حميتهم في الميكرووند، الطاس ما يحماش. افون كان عندي لي طاس كنت مني ولادي يديروهم في الميكرووند لي بوليتو يحموا حتى يعيطوا لي، حتى نجيب انا الشيفون ونخرجها لهم من الميكرووند. هادو والله شيرات شروهم ما شاء الله، والله العظيم لا حاجه هامه وشابين. كاين بليزيور فورم وكاين بليزيور كولور، وانا عجبوني في الابيض فاتو والداخل شوفوا كي دايرين. هادو شابين والله، تيستيتهم ما يحموش في الميكرووند، يردوهم نورمال. الماكله الحليب ولا حاجه اللي داخل تحمى، اما البورسولان هذا ما يحماش. انا شريت منهم 6 باش عليكم، درتهم في لاكويزين نوريكم الزوج هادو. وزيد شريت الغرفه كيفهم ميم موتيف. هادو لي بول خلصتهم 2.99، قولي 3 € الواحد. مي ملاح فرانشمون ملاح. هادو دايرينهم 2 تاني 99، قولي 3 € هادو تاني. سي دي بول فوالا. تاني من داك عجبوني، شريت هادوك الغرفه عجبوني، قلت انا لابد نشري هادو. زدت شريت هادو شريت منهم 4 للدار باش ياكلوا الحريره هادو سي بور لا كويزين. وعجبني هذا تاني كبير سالادي باش ندير فيه لا سالادي توسا، هذا يليها 5 €. فوالا كيف نجم ميم نديرها في الميكرووند، تيوا كون عارفين الدراري دي فوا لي بات ولا حاجه نحميها لهم. هذا درته سيرفيس كومبلي تاع لا كويزين، هايلين من اكسيون، والله اكسيون حاجه هامه. وعجبتني هذه السكريه، هذه تاني ندير فيها السكر تاني يا بومبو، تاني نفس الموتيف عجبني، باش من نحط هكا في لا طابل في لا كويزين يكون ميم سيرفيس. تنجمي ديري سيرفيس كيما تبغي. وكاين لي كولور، كاين في الفير، كاين في البلو، كاين بلون فير بلو، يعني لا ما كذبنيش وي، والمارون. فوالا لي كولور اللي كاينين في اكسيون. هذا 1.99 € حبيباتي. فوالا. وهذا شريت لا بلانش باش ندير ان بوتي بلاطو. فات هذا سي بلانش هادي كوبي، فوالا اللي 5 €. وانا من داك راني شاريه بريسك لو موتي تاع لي زافير في لا كويزين. شريت باني افيك لو كوفر اللي وريته لكم، بومبو تاني باغي بالبلا تاعو. بغيت ندير فيها ان بو رابيل، بغيت نحطو انا كوم جوغ ان بلاطو، ماشي ان بلانش هادي كوبي. بلانش هادي كوبي عندي ابخي هذا عجبني، قلت ندير بوركوا با نديره بلاطو. جي في هادو اللي شريتهم انا فوريتهم لكم، شريتهم وفيه البلاع تاعه، في البلاع تاعه بومبو، استدير الماء يقعد نقي توسا نحطها لهم ولادي بلا ما يقعدوا يجبدوا ساعه ولا لا بوتاي، نعمرها لهم هكا. ودارت لهم لي فيغ باسكو يباعوا مع لي فيغ تاعهم ينباعوا. شريتهم لا بوتاي مع لي 4 فيغ، جي بايي 5 €. فوالا 5 € يانا 4.
وانا جو مي في رابيل كوم سا بور لا كويزين. هذا المشتريات اللي شريتهم وعجبني. هذا بزاف تاني. هذا شيرات قولوا لي شحال يسوى حبيباتي. هذا يسوى 2 €، يرفد 1 لتر اللي مانيفيك تاع النوا. شوفوا كاين الكتبه في الابيض وكاين في النوار. انا عجبني في النوار باسكو اكتريا في الدار تو سا عندي لو نوار. هذا ماشي بور لا كويزين، هادو بور الضياف تو باسكو بور لا كويزين انا راني شاريه هذا مع اسورتيمون مع تو سكي بون. وانا هذا درته زعما للضياف باسكو في الصالون راكم عارفين راني شاريه، شفتوا الفيديو راني شاريه سيرفيس النوار. الوغ عجبني هذا شريته. وشريت لي فيغ تاني تاعهم الفيغ هذا شويه باسكو راني ضرتني درسي حبيباتي. سمحوا لي الهضره شويه ملقونه كيما نقولوا. كاينه هادو لي فيغ شوفوا كي شابين. هادو لي فيغ 2 € حبيباتي. هادو 3 ب1,99 €. 2 € نقول 99 نقولوا ديك السنتيم نقلعوه. ها مالا شوفوا كي شابين. شريتو في النوار صافي رابيل اوتور كيما هذا فوالا نفس لا مارك. عجبوني. درت 3 ب 2 € فوالا. انا شريت 6 باش ندير السيرفيس. ها مالا شريت 6. الوغ قولوا لي حبيباتي ما تقولوليش اكسيون سي نورمال. نعيمه تعشق في اكسيون. هذا 2 €، وهذا 2 €، وهذا 2 €. 6 € سيرفيس. يانا 6 فيغ بلوس كراف تاع الماء. الوغ هذا ماشي فراشمون حاجه بالهمه. وزدت شريت عجبوني هادو حبيباتي. هادو نوريكم كي دايرين باش نحطو لي فيغ فيهم. 4 ب 1,99 سنتيم. 4 ب 1 €. شوفوا كاينين لو موتيف تاعهم كي شباب. انا شريتهم في البلون والنوار. بغيت باش نحطهم كي يكونوا عندي حبيباتي ضيافات بون هادو لولادي تو سا. بصح دي فوا تكون عندي اختي يكون عندي خويا يجوا ماشي زعما تاع سيرفيس كومبلي في الكوزينه نحطو. اما هادو اما مع هادو كيسان تاني. شوفوا ما شاء الله فوالا سي كلاس. يانا في en couleur, يانا في en noir, يانا في هنايا هو 4 ب 99 سنتيم. 1 €. 4 ب 1 € بلاتي. هادو شريتهم بزاف. وانا راني شاريه الاخرين تاني تاع الضياف. هادو شريتهم بوغ لا كويزين حبيباتي. وهادو بور لي ستيك كاينه 6. هادو يقطعوا هايلين يقطعوا اللحم ما نقولكمش. هذا الى 4,95 6. شريتهم لا كويزين. شريتهم عجبوني بزاف. صافي رابيل اوسي بور ما كويزين فوالا حبيباتي. وهذه تاني كانت خاصتني وحده. كانت عندي وحده اينوكس وتخسرت لي. عجبوني شفتهم حاطينهم عجبوني. جبتها في النوار. الوغ هادو دايرينهم 2 1,49 €. باردون 1,49 € لو راب. هاد المشتريات اللي شريتهم. وهذه تاني 99 سنتيم. نفوي كانت خاصتني وحده بغيت نبارطاجي معكم لا فيديو والمشتريات اللي شريتهم حبيباتي. هادو 99 سنتيم الوحده حبيباتي. وزيدت الحاجه اللي هبلتني وعجبتني هادو حبيباتي بوغ لا كونفيتور ولا الحسل ولا اي حاجه بغيتيها
هادو دايرينهم 2,99 للوحده، وهادو سي لا ميور فرانشمون. عجبوني ثاني نحط السيرفيس تاع قهوه تاع الصباح. بيان سور قلشوا العمر اختي، علاش نخلي انا واعين غير باش من يجو ضياف، قلش عمري. فوالا هما حبيباتي، فوالا الكوفر تاعها والمغرف تاعها هكا. شوفوا جو شابين هايلين ما شاء الله. هادو شوفك شابين، حتى ميم كي تحطيهم كيما هكا تبغي تبريزونتيهم تحطيهم فوق لاطاب وديري الكونفيتور ولا ديري العسل ولا الكونفيتور اللي عجباتك تبغي ديريها ديري كونفيتور كيما نقولوا اللي بغى كونفيتور تنجمي ديري دو وتحطيو اللي تبغي كونفيتور تاع فريس باغ اكزومبل ولا تاع الكرموس، وحده تاكل اللي تحب وتحطيها، ولا تبغي ديري العسل. فوالا وجايين على حساب كاع المواعين اللي شريتهم تاع لا كوزين. فوالا انا كدبش عليكم، انا شريت من هادو، شريت عجبوني، شريت 2 صافي. كاين عندي 4 تقدري ما تحطي فيهم سكر ولا تحطي فيهم، انا السكر راني شاريهم مي بون انتي واش حبيتي. انا عجبوني ديت منهم 4 بلو بري حنبوك اوبليجي نشريهم. وثاني عجبوني ليكستونسيل حبيباتي، ليكستونسيل كاينه فوالا هادو كاع 4 ب5 اورو، 4 ب5 اورو. نكملهم حبيباتي ونوريكم ماشي كبيره فيكم خواتاتي حبيباتي. فوالا كاين مغرف تاع سقيا كيما نقولوا هايلا. فوالا كاين لي كريب و تو سكي تحبي. ا grande cuillère شوفي، وهاتي بور لي فريتي تو سا. شفتو هادو كاع دايرينهم 5 اورو حبيباتي، ميم با اون فادير كاع لا تحسبي ميم با 1.50 ميم با 1.50 باسكو كو ديري 1.50 عندي 1 اورو صافي 3 لا صافي 6. انا خلصتهم 4.95 صافي ميم با 1.25 اون فادير الوحده. هايلين ما شاء الله، هايلين. شريت pour démaquillant. En fait, il y a des cotons-tiges, il y a ceux-là. Ceux-là, c'est super. راني تيستيتهم وينغسلوا تمسحي بهم ما شاء الله هايلين. تنجمي ديريهم ماكيل نورمال كوم une serviette. C'est doux, c'est très doux, c'est très doux. تمسحي بهم نورمال ولا تديري سوان ولا ديري حاجه تمسحي بهم نورمال وتغسليهم بلا ما تقعدي تقيسي ولا حاجه. وهذه وتبقى لك انتي. وهذه عجبني هذا ميك اب pour les yeux et les lèvres pour même waterproof et les meilleurs. il y a 2 euros. هذا والله في لي ماغازان لي grandes surfaces tu payes à 8 euros 8 euros maximum. on va dire يا ربي لا قلق 5 euros. رانا ندورو نعرفو. Action c'est le meilleur pour moi, c'est le meilleur. وشريت هذه عجبتني هذه القرعه، هذه بارفان كانوا دايرينهم بروموسيون، كانوا دايرينهم ا 5 euros 4,95 5 euros. ils sont super. شريتها عام اللي فات وعجبتني تاع 100 مليلتر، شريتها عام اللي فات والله الا ريحتها تبقى. شريتها لولدي وعجباتو وزدتو سيتاني كي يعاودوا رجعوهم راني عاود شريت له. ابارامون غادي يجيبوا سلعه جديده حبيباتي. وهذه تاني سي تيستي هذه حبيباتي، نكونسيي حبيباتي اللي بغا تشري تنجم تشريها. هادو لي بيي يولو نيت كوميم لا بو دو بيبي
اون كريم ديريها لو سوار والله تولي لك كوم لا بو دو بيبي، ما عندك هذيك التقشر، ما عندك حتى حاجه. جو كونساي شروها حبيباتي وباشر. تافو اكسيون سي هو ارخص حاجه اللي تلقيها في اكسيون بيان سور. وزيد شريت هادي انتي سان 99 سنتيم شريت. اللي ما بغاش تزوق واللي ما بغاش تعوض وجهها واللي ما بغاش تحط على روحها. فوالا ها حبيباتي، فوالا انتي سير هادي. ولا يعجبني هذا تاني، هذا كاع حاجه اللي تكون فرواسي. لما بغيتي ديري غوبازاج وكانت عندك خرجه خفيفه، غير ديري اسبيري دو لو تروك فوق الحوايج اللي باغي ديريها نتيا، وغير بيديك قاعد غير بيديك. هاي لا مورينها، ها نوريكم غير بيديك اون ديري تو غوباسي حوايجك وتخرجي. هذه حاجه تاع غابيد، ولا تقعدي تحوسي على الحداد الي تضربيها هذه كوم شغل ان بارفان وتضربي بيديك واسبي نيشان وراكي حددتي وخرجتي ما شاء الله عليك. هادو وهادي قولوا لي هذه شتا نايمه راكي شويه هبلتي من راسك، مي بون انا هذه عجبتني. سي اغاتخ تو سكيلان حاجه هكا من تكوني لابسه حاجه تاع اللان ولا تاع كيما انا راني لابسه هذا لا غوب. الوغ هذه تمشى بالبين، تكون فيها تكون فوق الشعر ولا تكون فيك صوالح كيما هكا. هذه رقاد ديري الماء لهنا تمشى بالبين هذا انسيس. ها مالا تشوفوا هذا التريك لا تلملك كاع هذاك الشعر اللي فوق الحوايج وتوسا. ساينيت كلشي راح فيه فوق لا ولا فوق حاجه تاع لي كوسان ولا حاجه كاع اللي هي لابده فيها الشعر ولا تروح. انا هذه ونجرب لكم في هذه المخده تاعي. فوالا هاي هذه قاعدين شوفوا كاينه هنا، شوف ما ولادي انا هنا شوف نتمنىكم يكون فايدة لابسين اي حاجه تاع شعر ولا كلشي لابسه. شوف ردها لك جديده ونقيه وتلم كاع ديك الغرب. سي كوم لاسبيراتور مي هي صغيره تاع اسبيراتور تاع الدار فيت في تاع حاجه خفيفه. انا دايرتها للحوايج بالحق، تاع الحوايج اللي هي ولوليداتي. فوالا هادي 2,99 حبيباتي 3 يورو. ولا فان اللي شريتو لا بريز 3 يورو، يانا 4 بريز اي تدركي غير هنا يساليو يكون شعله، ولا تبغي طفي غير هنا بلا ما تقلعيك على بريز. هادو ملتي بريز. فوالا حبيباتي انا هذا هو الفيديو اللي بغيت نبارطاجيكم. واللي زاشا اللي شريتهم حقا ما كانش دوك لي بلاطو اللي نحبهم ميتو، مي كوميم كاين شي صوالح شابين لي نوفوتو اللي جابوهم ما شاء الله. لي نوفوتو هايلين حاجه شابه روعه. انا فرشمون عجبوني كاع الصوالح اللي شريتهم من عندهم. واكسيون انا نسيت على مغازان اخرين نكذبش عليكم، مانيش نوض تاع مغازان اخرين عشقت في اكسيون قعدت فيه لقيت المشتريات واللوازم كاع اللي نسحقوها في الدار والمنازل ولي بوجي ولي بارفان كلشي تلقيهم تما كلشي. وانا راني فرحانه بزاف هذا اللي لقيته. هذا بود كونفيتور اللي كنت نحوس عليه صبتو فرانشمون انا راه عجبني بزاف. ونقول لكم حبيباتي على بروشان فيديو، وان شاء الله ديك ويجيبوا لنا نوفوتي ان شاء الله تاع لي بلاطو راني ندير حبيباتي لي فيديو. ونقول لكم شكاين راهم جابوا بزاف لي زاشا. الوغ وجدوا رواحكم حبيباتي باش النهار ان شاء الله اللي تحل كونفينمون on va se retrouver avec plein des décos magnifiques. Ils ont ramené des décos magnifiques. Je vais faire poster peut-être les photos
باش نوريكم. يا دي بلاطو فورم دو كور، يا بوكو، يا لي بوجوار، يا بلان دي بوجي. فرانشمون شفتهم لكن ما نقدروش نشروهم. شفناهم جست من مغطينهم بالباش، الوغ شفناهم غير تحت الباش، ما نقدروش مي جي في كلكو فوتو ابخي نبينهم حبيباتي. وفوالا جو فير ان غرو بيزو حبيباتي، ولا بروشين فيديو ان شاء الله. على ربي ان شاء الله يرفد علينا هذا المرض ان شاء الله ويروح، واي مريض ربي يشافيه، وان شاء الله يبعد علينا كاع الهم والغم والمرض يا ربي، لينا ولولادنا واهالينا وكاع الامه الاسلاميه ان شاء الله. Je fais un gros bisou حبيباتي et sur la prochaine vidéo ان شاء الله. Bisous à tout le monde. Mouah.